السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم هبة حسن من GFX Academy. النهاردة بنفنش اللايت الخاص بأرنولد اللي في القايمة اللي خاصة بأرنولد. زي ما اتفقنا قبل كده احنا اتكلمنا في اللايتس عن الاريا والمش لايت والفوتومتريك لايت، واتكلمنا في اللايتس العادية بتاعة المايه وازاي بنفتح الاوبشنز بتاعة الارنولد جوه اللايتس ديت وبنبدأ نتعامل معاها. واتكلمنا في ان احنا نقدر نروح لللايتس ديت بانواعها المختلفة سواء من هنا او من خلال الشلف الخاص بأرنولد. اخر لايت هنتكلم فيه النهاردة هو اللي خاص بالسكاي دوم لايت. سكاي دوم لايت هي باختصار شديد هي الهيدر. بتقوم على فكرة ان ايه، لما بفتحها بتديني سفير خاصة بالسين. انا عاملة سين بسيطة خالص. بتبدأ السفير دي تكون كبيرة جدا بحيث تحتوي السين بتاعتي مهما كان ضخم، وببدأ ادعم السفير ديت بخامة هيدر. وخامة الهيدر او ال HDRI هي عبارة عن خامة very high details او high range images، بحيث ان الريزوليوشن بتاعها يكون كبير جدا جدا، لانها هتفيدني في الاضاءة في اعطاء ريزوليوشن عالي جدا، وفي نفس الوقت انها تديني ديتيلز فيها هي للسين بتاعتي. تعالوا نشوف الكلام ده بشكل عملي. لما اروح للسكاي دوم لايت هنا هنلاقي ادي السفير. لما اطلع بره بعيد ادي شكل السفير اللي هي السكاي دوم لايت اللي دخلت بمجرد ما عملت سكاي دوم لايت. طبعا ممكن ادخلها زي ما احنا قلنا من هنا او زي ما عملت دلوقتي، او من خلال الشلف اللي عندي بسكاي دوم لايت. طيب لما احدد السكاي دوم لايت واروح ابص كده على الاوبشنز بتاعتها، بس الاول احنا ما بصيناش على الرندر من غير. لو انا دلت دي تاني وعملت رندر عشان اشوف الشكل ده، كان رندر مسبق قبل كده. زي ما احنا شايفين الرندر عندي مفيش اي لايت خالص، و مفيش اي لايت، مفيش اي حاجة. هبدأ ادخل سكاي دوم لايت وبيبدأ يديني نتيجة للرندر. زي ما احنا شايفين نتيجة الرندر هو بمجرد انه بيقرأ الالوان اللي موجودة عندي على المودلز بتاعتك، وده لان الكالر بتاعه كالر وايت، فبالتالي هو مش مدعم باي حاجة، هو بيرمي لك لون ابيض بينور بيه السين بتاعتك. طبعا احنا محتاجين صورة هي اللي تنور لي الايمج. خامة هيدر. خامة الهيدر موجودة في جوجل في مواقع كتيرة جدا جدا. من ضمن المواقع اللي ممكن نستعين بيها موقع الهيدر لابس. الموقع ده رائع جدا، في يعني خامات كتيرة، هيدرز كتيرة قوي، بيديلك بريفيو للخامة وبعد كده بتبدأ تحملها فور فري. فممكن تختار منها على حسب السين بتاعك وعلى حسب انت محتاج جو ايه بالظبط، جو صحراوي، جو عادي. ففعلا الموقع ده انا نفسي بستخدمه في شغل كتير، ففعلا في حاجات رائعة. وفي مواقع تانية برضو فيها خامات هيدرز كتيرة، بس ده من اشهر المواقع المستخدمة. نرجع للمايه عندنا وهدخل هنا الهيدر بتاعتي عند الكالر، وبروح الهيدر هنا وبقول له فايل، مستني مني الفايل. ومن هنا بقى حاجة مهمة جدا، الطبيعي ان الفايل بتاعي بامتداده exr.exr على اساس ان هو ده الامتداد بتاع خامة اي خامة هيدر او HDRI EXR او HDRI ايا كان، على اساس ان هي هتكون الهاي ريزوليوشن. ولكن انا لو دخلت الخامة بالامتداد ده او بامتداد ال HDRI هنلاقي ان هي هتلاقي الرندر بدأ يبطأ، بدأت الدنيا تهنج شوية جوه ارنولد. فبنستخدم خامة تانية بامتداد TX ده ليه قصة كده هنعرفها في فيديو منفصل، ان ارنولد بيتعامل مع اي ملفات جاية من بره زي كده، صور وخلافه، بتكون بالامتداد ده. ودي هنحتاجها كتير كمان في الخامات لما ندخل في الخامات ان شاء الله. لو حابب ان انت تستخدمها فيفضل تكون بامتداد TX
هنعرف ليه، وهنعرف ايه حكايه تي اكس ديت، والتعامل معاها بيبقى ازاي، والكلام ده كله ان شاء الله في فيديو منفصل قبل ما بندخل في الخامات زي ما احنا قلنا، وازاي كمان ان انت الصور العاديه تحولها للامتداد دوت بمنتهى السهوله وبسرعه، عشان نعرف نتعامل معاها بسرعه جوه ارنولد. زي ما احنا شايفين بمجرد ما دخلت الصوره بدات الدنيا تختلف عن الرندر الاولاني، لانه بدا يعتمد على الايمج دي في انه يديلي شادو، يديلي لايت، يديلي كل حاجه. واضح جدا ان السورس اوف لايت قدامي هنا، فبالتالي الدنيا منوره جدا من قدام. انا ممكن اروح لللايت دوت، هخفف الانتنس دي لان هي فعلا عاليه قوي، خليها 3 مثلا من 10 علشان تبقى الدنيا اوضح وتبين لي اكتر اماكن الاضاءات فين والدنيا دي كلها. تعالوا بقى نشوف الدنيا شويه شويه جوه موضوع الدوم لايت حكايته ايه بالظبط. زي ما احنا شايفين هو هنا الدوم لايت عندي مش باين بره، وده لطبيعه الهيدر نفسها لان مدخلاها كتي اكس. بنبدأ ان احنا نتعامل مع الايمج نفسها، بس قبل ما بتدخلها لازم تكون عارف عنها بعض الداتا، واولهم هي حكاية الريزوليوشن، بمعنى الصورة اللي انت مدخلها او الهيدر اللي انت مدخله ده كام في كام، بمعنى العرض بتاعه والطول بتاعه كام بالظبط، علشان لما تعرف الايمج بتاعتك كام في كام بالظبط هتخلي ارنولد يقرا الريزوليوشن ديت، وبالتالي يستخدم كل التفاصيل بتاعتها علشان يقدر يديلك ايمج كويسه بهاي ريزوليوشن حلو جدا. فانا لو حفظت الايمج اللي عندي دي كده مثلا، تمام، وبدات ادخل الريزوليوشن الحقيقي للصوره، هو شايف ان الهيدر بتاعتك الريزوليوشن بتاعها 1000، لكن في الحقيقه ان الريزوليوشن بتاعها هي 7000 وكسر، انا مش فاكره كام بالظبط بس هي في حدود 7000. فانا لو دخلت دلوقتي الريزوليوشن الحقيقي للصوره بقول له والله الهيدر بتاعي في حدود 7000، هيبدا يعيد حساباته من جديد ويبدا يركز في كل بيكسل في الايمج بتاعتك، وبالتالي هيحسن في الريندر بتاعه ويعلي في الكواليتي. يعني هتلاقي بشكل الى حد ما ملحوظ شويه على الموديل، واكتر على الشادو، لان بيبدا يلقط تفاصيل الشادوز اللي موجوده على الايمج وينقلها لتفاصيل موجوده في الموديل وفي السين بتاعنا. تعالوا كده نشوف ونقارن هنا، وليكن في الجزئيه دي هنا بالريزوليوشن او بالكواليتي او بالريزوليوشن بتاعه الهيدر اللي انا عطيها له، وديت بالهيدر الاولانيه. لو لاحظت هنلاحظ ان في اختلاف بسيط بس في الشادوز، هي مش بتبقى ملحوظه ولكن فعلا بتاثر في الكواليتي النهائي. لو لاحظنا كده هي حاجه خفيفه جدا ومش هتلاقيها غير للناس اللي هي بتركز قوي قوي قوي. هتلاحظ في اختلافات بسيطه عندك هنا، لو لاحظت عند الودن هنا وعند الجناحات كمان في اختلاف بسيط غير الشادو، لان الشادو هو اكتر حاجه بيهتم بيها. الشادو فعلا من الحاجات المهمه اللي الواحد محتاج انه يهتم بيها. طيب ندلل ده مش عايزينها خلاص، نكمل مع بعض. طبعا الكالر تمبريتشر في حالتنا دي احنا مش عايزينه اصلا. لو نزلنا لتحت نبص بص كده هل في جديد، هتلاقي حاجة تانية اسمها فورمات ده بيقرأ الفورمات بتاع الهيدر بتاعتك، ودي بتعتمد على داتا زي بالظبط انت عرفت الريزولوشن بتاع الهيدر بتاعتك ايه فدخلته، وبالتالي حسن لك الايمج بتاعتك على حسب الريزولوشن اللي انت عطاله. كمان بتديله الفورمات بتاع الهيدر بتاعك، في حالتي دي هو ده الفورمات المناسب. ممكن تلاقي فورماتس تانية مناسبة زي الميرورد بول والانالوجر، فبالتالي بتختار الفورمات اللي على حسب الهيدر او على حسب السكاي دوم اللي انت مدخلها. بعد كده بلاقي الاكسبوجر زي ما احنا عارفين
اللي بترد هي والانتنسيتي على الاضاءة، مدى شدة الاضاءة في السين بتاعتي. فانا لو قللت دي اكتر وخليتها 1 مثلا، وعليت دي حاجة بسيطة وليكن 2، هتلاقي السين عليت جدا جدا. هو دلوقتي لان انا غيرت في 2 بارامتر في وقت واحد، وهو لسه بيحسب في الاولاني وبعد كده هيحسب في التاني، فاخد شوية وقت في وقت الرندر علشان يديلي الفاينل ريندرينج. هيديني دلوقتي الفاينل بتاعي، وربنا يستر ما اعملش كراش. يعني التغيير ما غيرش كتير لان انا قللته جدا هناك 1/10. فانا ممكن لو رجعت دي 3 تاني اعتقد الدنيا تختلف. تمام كده فعلا الدنيا اختلفت كتير. طيب افترض ان انا دلوقتي مش حابة شكل الاضاءة ان هو جايلي من هنا بالشكل اللي احنا شايفينه ده. انا مش عايزة الشمس تيجي من الجزئية دي، عايزة الفها. عايز تلف الشمس او عايز تلف مركز الاضاءة بتاعك، يبقى واحنا محددين السكاي جوم لايت روح للتشانل وتبدأ تعمل الروتيشن اللي انت عايزه. وليكن مثلا انا عايزاه بماينس 120 سالب 120. هتلاقي الشمس بدأت تلف باتجاه تاني، وبناء عليه الشادو برضو بيلف معاها باتجاه مختلف. زي ما احنا شايفين كده فعلا الدنيا اختلفت، بدأ الشادو يجيلي باتجاه تاني لان الشمس جادت في اتجاه مختلف تماما. وليكن انا عايزاها، وهكذا بقى تبدأ لغاية ما توصل للسن اللي انت عايزه حسب ما تحب. يعني ممكن نشوف 120 دي هتبقى ورا بقى. نرجع تاني للاتريبيوت قبل ما يخلص ريندر في دي، ونبص اذا كان في اي حاجة تانية. الاتنين ديت هشيلها بس لما اشوف نتيجة وجود الشمس فين. السيمبلز زي ما احنا عارفين، النورمالايز والكاست شادوز، كل الكلام ده احنا عارفينه قبل كده، مفيهوش اي جديد. طيب دلوقتي افترض انا دلوقتي مدخله هيدر، والهيدر دي عباره عن ايمج، وانا هنا في الجزئيه دي انا عايزه اخد جزء من الايمج بشكل واقعي في الحته دي. what to do، انا عايزه فعلا محتاجه املا السواد دوت بجزء من الصوره ومن الفراغ بتاعي. الهيدر عندك هنا او السكاي جوم لايت مش من نوع الفورماتس او الصور اللي تتقري هنا، فبالتالي لازم هتديك في النتيجة حتى لو انت شايفها هنا مش هتديلك في الرندر النهائي اي فيو ليها. علشان نحل المشكلة دي ونستخدم خامة الهيدر من غير اي مشاكل، بس اسيب ديت الاول عشان انا عايزاها. هنعمل ايه؟ هنروح للريندر سيتنج، هنروح للارنولد ريندرر، ومنه هنروح للانفايرمنت. من الانفايرمنت انا عندي باك جراوند وعندي اتموسفير، انا محتاجه الباك جراوند، فبروح للباك جراوند وبقول له create sky shader. اوبا، شوف ايه اللي حصل. مجرد ما دخلت السكاي شيدر بدأ يدخلي لون ابيض غطى على الكل، غطى على الخلفيه واثر بتأثير كبير على الموديل وخلاه بلوم جدا، وبدأ الدنيا تبوظ خالص. لو قارنا بين ده وبين اللي قبل كده فرق رهيب بين الاتنين. طب ايه الحل؟ عايزه ارجع تاني للرندر القديم بتاعي. اول حاجه هتعملها هتروح للكالر بتاع السكاي شيدر اللي دخلته، واقول له انا عايزاك تستخدم لي في الشيدر من ورا. هنروح نقول له من فايل معين، وهروح للفايل واقول له استخدم لي، دخل نفس الايمج اللي استخدمتها قبل كده، واقول له اوبن. انا عايزاك تستخدم لي الايمج كده. بدأت تبان عندي من ورا زي ما احنا شايفين، جميل جدا.
ممكن اطلع دي لفوق شوية او حاجة زي كده. كده زي ما احنا شايفين الايمج بدأت تظهر جميل جدا. بس انا عندي مشكلة تانية اللي هي ايه؟ اللي هي انا لو بصيت هنا كده هتلاحظ ان في فرق بين اللي هو بيرندره وبرده بين اللي انا مرندره قبل كده. لو انا قربت الرندر ده طلعته لفوق كده هتلاقي هنا فاتح قوي وبدأ يأثر على الرندر دوت، وبدأ يأثر على اللايت وعلى الشادو وعلى كل حاجة غير الاولاني. انا عايزة اوصل لنفس الرندر الاولاني ومن غير ما يأثر لي على اي شيء منه. لو انا استنيت للرندر النهائي، هو خلص رندر خلاص. شوفوا تخيلوا خلص رندر بكمية النويز الفظيعة دي ب31 ثانية، وفرق كبير بين الاتنين. برضو لو لاحظت انا عندي الشادو بتاعي هنا فاتح جدا، ده غامق، وفي اختلافات تانية كتير. فانا مش عايز، انا كل اللي عايزاه بقول له شكرا، هات لي الايمج اللي من ورا بس. اوصل له الكلام ده ازاي؟ اترجمه ازاي؟ بروح للفايل باك هنا، وادي الايمج خلاص وصلناها، والانتنسيتي اقدر اقللها، بس احنا هنا مش هتفرق معانا في شيء لان انا مش عايزه الاضاءه بتاعتها في حاجه. لاني هروح للرندر بتاعه واقول له ما تعملش كاست للشادوز، فبالتالي مش هيجيب لي شادوز. مش عايزاك تظهر في الديفيوز، وبالتالي هيبعد عن اي خامات. شايفين الفرق بيظهر؟ مش عايزاك يبقى فيه اي جلوسي تظهر عليه. بالطريقه دي انا مش مخليه غير البرايمري فيزيبيليتي، انا عايزاك بس تبقى ظاهر كده منور ورا وبس. بالشكل ده انا حافظت على الرندر الاساسي بتاعي زي ما كان في الاول، وفي نفس الوقت خدت الايمج اللي انا عايزاها اكمل بيها الرندر بتاعي. عايز تظبطها طبعا بتعمل روتيت للسكاي بتاعتك، هيبدأ يتعمل له هو كمان روتيت معاه، والدنيا هتظبط جدا. بكده نكون عرفنا السكاي دوم لايت، ودي مهمة جدا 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 لما تيجي تبني اي سين. بالشكل ده لما بتيجي تعمل اي سين بتاعك وتبدأ في اضاءاته، اول اضاءة او اول حاجة بتستخدمها في نظام الاضاءات هي الهيدر علشان السين كلها. طبعا الهيدر مناسبة للسين بتاعتك، وبعد ما بتدخل الهيدر بتاعتك بتبدأ بقى تستعين بانواع اللايتس التانية، سواء بتاعة المايا او بتاعة ارنولد، لان ارنولد زي ما عرفنا بيقراهم كلهم. بتبدأ تستخدمها على حسب السين وحسب احتياجاته عشان تبدأ تظهر تفاصيل المشهد بتاعك. بكده نكون فنشنا اللايتس الاساسية جوه ارنولد، سواء بتاعة ارنولد او بتاعة المايا. عرفنا ارنولد اللي فيها ايه، وعرفنا كمان اللي في المايا، والخواص اللي خاصة بارنولد جوه اللايتس بتاعة المايا، ازاي تتحكم فيها وتتعامل معاها. كنت قلت لكم ان دي هتبقى اخر محاضرة في الاضاءات في المايا، سوري في ارنولد، ولكن في حاجة مهمة جدا في الاضاءة بس انا مش عايزة احطها النهاردة لان عايزة اشرحها بالتفصيل شوية، فهنخليها للمحاضرة الجاية ان شاء الله، وبيها نقفل الاضاءات تماما، لان هي مش من ضمن الاضاءات عندي هنا. فكأني انا كده وفيت بالوعد، انا فعلا خلصت كل الاضاءات اللي ظاهرة، لكن الاوبشن اللي هشرحه ان شاء الله المحاضرة الجاية هو حاجة شبه السكاي لايت والسان لايت. لو نفتكرهم بنقدر ان احنا نستخدمهم، نتعامل مع السكاي لايت والسان لايت في الفيراي وفي ريندرز تانية. ازاي تجيبهم في ارنولد، ازاي تتعامل معاهم، ازاي تنور بيهم السين بتاعتك وتحول السين بتحولات مختلفة جميلة جدا جدا. هنعرف الكلام ده بالتفصيل ان شاء الله في المحاضرة الجاية. يسعدني استقبل اسئلتكم واستفساراتكم ومقترحاتكم على صفحة الفيسبوك او على الموقع. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله.